طيب تعالوا معنا لنبي الذي عند أهل السنة والجماعة. النبي عند أهل السنة والجماعة في قلبه شيطان واستحوذ عليه الشيطان. أين؟ أولا في صحيح البخاري كتاب التوحيد، نعم، رقم الحديث أو رقم، نعم، الجزء التاسع رقم الصفحة 149. الحديث إلى أن يقول، حديث طويل، نعم الحديث طويل، إلى أن يقول: جاء جبرائيل فشق جبريل ما بين نحر النبي، شق ما بين نحر النبي إلى لبته حتى فرغ من صدره. الله، يعني شكو شيء بصدر النبي، فرغ جبرائيل، طلع أعضاء النبي، الأمور اللي موجودة بصدره، وجوفه فغسله بماء زمزم. أعضاء النبي الموجودة اللي بصدره غسلوهن بماء زمزم بيدي حتى أنقى جوفه. طيب، ثم أتى بطست من ذهب فيه تور من ذهب محشوا إيمانا وحكمة فحشى به صدره. لماذا؟ يقول: لأن فيه علقة من الشيطان. الله أكبر. كتاب صحيح عند أهل السنة يعتقد أن النبي في قلبه علقة من الشيطان. هذا أي نبي معصوم؟